Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une leçon d'orthographe dans la page 20 et 21 intitulée Les accents. Donc on passe à la page 20. Donc on va commencer par ce que je sais. داكشي اللي كنعرف باش غندوز عاوتاني لداكشي اللي ما كنعرفش. دونك سوليني لي مو اكسونتيي. اذا هاد اكسونتيي هاد الكلمه اكسونتيي جايه من اكسون، اذا من كلمه اكسون اكسونتيي يعني اللي عليهم لي زاكسون. دونك ان شاتو. دونك لي زاكسون سي كوا لاكسون؟ لاكسون هو واحد الحرف فوق واحد، اما غتلقى فوقو شابو ولا بحال هكا ولا بحال هكا ولا دو بوين ولا بوين ايتترا. هذه هي معنى اكسونتوي. دونك دابا هنايا بالنسبه للشاطو كاين عندنا واحد لاكسون. دونك كاين عندنا ا فوقها شابو، هنايا كاين عندنا او فوقها شابو، فوقها اكسون، هنايا اكسون. هادو بجوج ما كاينش. دونك هنا كاين اكسون، هنا كاين جوج ديال الحروف عليهم اكسون. دونك سكون فا سولينيي هما هادو اللي عندهم. دونك هذا لا موسكي، لا فوت، la scène, le théâtre. Donc, c'est les mots qui sont accentués, ou les autres ne sont pas accentués. Donc, on passe à j'observe et je découvre. Donc, la maison paternelle. Donc, la maison paternelle, c'est-à-dire la maison de l'ab, منزل الأب. Du plus loin que je me remémore m'apparaît la maison. إذا من بعيد وأنا أتذكر كتظهر لي la maison qui m'a vu naître، يعني اللي تزاديت فيها. Je la vois avec ses rangées de pierres froides، يعني شفتها بداك الحجارة الباردة ألينية، يعني مرتبة مستقيمية جاية في نفس الترتيب. en dessous d'autres rangées de melons. وكذلك من التحت كاين يعني دي رونجي ديال داك الطوبيه اللي كيبنيو بها، يعني من الانقاض كاين داك الحجاره ديال البناء، يعني الطوبيه والياجور ايتترا. سي لابا كيل سو دريس فليرمون دون لي زافيرس دو سوليل برانتانيي، ستادير انه يعني تما كتوقف لي زافيرس هما داك الزخات المطريه في شمس الربيع. دونك لا ميزون باترنيل. دونك غادي نمشيو دابا نجاوبو على لا كيسيون. لي لو تكست اي سوليني تو لي مو اكسونتوي. اذا هنايا عاوتاني نفس السؤال اللي شفنا في سو كو جو سي، غادي نسطرو جميع الكلمات اللي عندها لي زاكسون. دونك غادي نقلبو تو دابور على لي زاكسون، من بعد غادي نسطرو. Donc, il y a la maison paternelle de plus loin que je me. Donc, il y a E accent. Il y a I accent. I accent. E accent. E accent. E accent. E accent. A accent. Donc, il y a les mots qui sont accentués. Donc هنا غادي نسطرو تحتهم عندنا remémoire, apparaît, ranger, naître, aligner, ranger, fermer, flairement, ثم là. Donc هادو هما les mots qui sont accentués. Donc غادي نمشيو la question numéro 2. Sur quelles lettres sont placés les accents? Donc غادي نشوفو دابا les accents. كاين عندنا E وكاين عندنا اي وكاين عندنا ا. دونك كاين عندنا ils sont donc les accents placés sur E, I, A. La question suivante. Dans la dernière phrase, il y a un accent sur le A de la.
à quoi sert-il cet accent. إذا دابا هنايا هاد l'accent حنا كنعرفوا les accents aigus grave circonflexe ولكن هاد l'accent علاش تدار على A. Donc là pour différencier donc هاد l'accent pour différencier باش نفرقوا pour différencier entre la اللي هو déterminant إذا باش نفرقوا بين هاد لو déterminant وبين et la adverbe هاد لا الأخرى سي ان adverbe. إذا باش نفرقوا بين هادو بين هاد لا كوم ديتيرمينون وبين هاد لا كوم ادفيرب هذا هو السبب اللي باش ما يتخلطوش لينا في اللغة الفرنسية. relève les mots contenant les accents aigus. إذا غادي نجيو نشوفو شكون اللي عندنا aigu. دونك الaigu هي هادي l'accent aigu هي فاش كتكون هكا. دونك عندنا مثلا mémoire أو la remémoire pardon remémore دونك هنايا عندنا accent aigu هي هادي. ثم شكون هي اللي عندنا فيها accent aigu rongé دونك هاد l'accent عندنا على E c'est un accent aigu aligné ثم aligné. دونك هذه كذلك accent aigu. relève les mots contenant l'accent grave. دونك l'accent grave عاوتاني هي اللي جايه هكا هي اللي كنفتحوا فيها الفم شويه. مثلا عندنا شكون هنايا كاين عندنا لا في هذه الحاله ا حيت ما جايش على او وعندنا فليغمون فلي كنقولوا فلي ما كنقولوش فليغمون فلي وهذا هو اللي كنميزو به بين لاكسون grave et l'accent aigu. Donc ce sont des accents graves على A ou على E. relève les mots contenant un accent circonflexe. Donc بقى لينا les chapeaux اللي كنسميوها chapeau. Donc هذا c'est un accent circonflexe. Donc كاين عندنا apparaît donc هنا عندنا i chapeau ولا i accent circonflexe. ثم naître ثم عندنا naître. فوالا دونك هادشي اللي كاين. دونك هادو هما لي مو اللي عندهم دي زاكسون سيركونفلكس. دونك غادي نمشيو دابا لا ريغل. je construis la règle complète avec les éléments suivants: un arrêt, dressé, une université, l'excès, drôle. Il existe 3 sortes d'accents. L'accent aigu ne se place que sur le E. إذن هنايا هاد l'accent aigu كيقولوا بأنها ما كتدارش على الحروف الأخرى ما عدا أو. دونك هادي من بين الحوايج اللي خصنا دائما تكون عندنا في الذهن بأننا دابا هنايا داروا لنا لي تي. شنو نقدروا نزيدو لونيفرسيتي اون université إذا لاحظوا هذه هي او accent aigu. L'accent grave se trouve surtout sur le E. إذن هاد l'accent grave يعني 90% كتكون على O ولكن كتكون على بعض الحروف كما شفنا بالنسبة لا كتكون شي مرات على بعض الحروف ولكن لا بلوبار دي كا كنلقاوها سير او كذلك. إذن هنايا مثلا لاكسي إذا لاحظتوا كيفاش كنطقوها لاكسي sur le A il permet de ne pas confondre la préposition A
et le verbe avoir. إذن عاوتاني كيما شفنا بالنسبة ل كاين عندنا a و a chapeau a grave a accent grave. هادي c'est une préposition وهادي c'est a auxiliaire avoir اللي كنسميوهم des homonymes. إذن باش نفرقوا بيناتهم وحدة درنا عليها l'accent وحدة لا. Sur le U il permet de ne pas confondre ou مع ou. إذن عاوتاني عندنا في les homonymes كاين عندنا ou و o. باش كنفرقوا بيناتهم درنا على وحده لاكسون باش كنميزوا بها داك الاو ديال المكان والاخرى ديال لو شوا. L'accent circonflexe peut coiffer toutes les voyelles sauf Y. إذن هاد l'accent circonflexe كنلقاوها في جميع الحروف لي فويل فقط ما كنلقاوهاش على Y. دونك مثلا كما شفنا دابا كاين عندنا درول دونك هاد المرة ها هي على A ها هي على U ها هي على O ها هي على I. بقى لينا حرف واحد واقيلا شكون هو من لي فويل دونك A U بقى لنا O خلاص معروفة. مثلا نعطي واحد المثال فوغي دونك فوغي. Une voyelle précédant une consonne double ne porte jamais l'accent. بحال دريسي. نلاحظوا دابا دريسي خلاوها هنا une voyelle précédent جايه قبل من كونسون جوج لي كونسون بحال مثلا دوز اس ما عمرنا نديرو هنا اكسون. اذا هذه قاعده خصنا نطبقوها وقتاش هما اذا عطاونا ان مو نكتبوا عليه لي زاكسون خصنا ننتبهوا الا كانوا عندنا جوج ديال الحروف بحال جوج لي كونسون بحال ما نحطوش لاكسون. دونك فوالا اون باس دابا ل 21 جو مونطري اجوت سي بوزوان. اذا هنايا قالوا لي سي بوزوان يعني يقدر يكون يقدر ما يكونش. خصني نقرا السؤال مزيان. سي بوزوان الا كان ضروري غندير لاكسون نديرو الا ما كانش ضروري ما خصنيش نديرو. دونك كنبداو بالكلمه الاولى ليستوار. دونك ليستوار ما عليهاش اكسون. اون فوت هنايا عندنا اكسون chapeau circonflexe على I. La ferme. Donc la ferme, il n'a pas d'accent. Intéressant. إذا نلاحظوا هنايا intéressant داكشي اللي شفنا قبيله عندنا دوز اس. إذا هنا هادي ما نديروش اكسون ولكن بالنسبة لانتي هنايا غنديرو اكسون. هنا او القاعدة الأخرى اللي شفنا بأن هاد او ما خصناش نديرو عليها اكسون. Une caresse ما غاديش نديرو عليها اكسون. Un château donc un château donc chapeau على A. maître ما عندهاش اكسون. بالي كذلك. une civilisation كذلك. la grêle donc la grêle عندنا chapeau. frère هذه معروفة. le frère chapeau donc عفوا accent grave. drôle عاد شفناها عندها chapeau. la colère donc هنايا حيت grave. différent عندنا accent aigu. père accent grave. دونك هادشي دابا شنو هو الحل باش الانسان يعقل على هادشي. دونك هنا خص يعني بلوس انت يعني هادشي سماعي وقرائي. يعني شحال ما قريتي بزاف شحال ما عرفتي. هو صعابين لي زاكسون الصراحه الفرنسيه يضبطهم الانسان ولكن يعني لا بليبار دي كا خصنا داك لي مو اللي معروفين خصنا نكونوا ضابطينهم باش الانسان يضبط كلشي. راه سي با فاسيل ما غاديش نكذبوا. دونك مون بير هنايا اكسون غراف. فخير بحال بير. une ou en visiter هنايا حيت عندنا لو بارتيسيب باسي. لي بارتيسيب باسي كلهم اكسون ايغي. وقتاش ما لقيتي لو بارتيسيب باسي نتاع لو فيرب دي بروميير جروب دونك ايغي. فوري دونك اكسون circonflexe. donc chaîne donc le chaîne عندنا accent كذلك circonflexe. écrivant جاي من écrire donc accent aigu. écriteau donc حتى هنايا غادي تكون غير accent aigu. a accent grave اللي كنميزوها على a avoir. musée donc accent grave على او الاولى. ou عندنا accent
آه، هذه بيان سور خصنا نشوفوا واش ديال لا شوا ولا ديال لو ليو. دونك هذه ديال لو ليو لان لا كيسيون كتسول على لو ليو. لا موسكي، لا موسكي اكسون ايغو. دونك اون باس frère frère عاد شفناها دابا. dépose دونك dépose accent aigu على الاولى. ا accent grave عاد اللي شفناها قبل لحظات à l'école. هنايا ليكول، école عندنا accent aigu. Donc la troisième question, ajoute les accents qui conviennent sur ces mots puis classe-les dans le tableau. إذن première des choses غادي نديرو ليهم les accents ومن بعد نرتبوهم. دونك عندنا لو غاتو. لو غاتو عندنا accent circonflexe. لو ميستير دونك هنايا كنحسو بان accent grave. La pièce accent aigu. Présent accent aigu. Écrivant accent aigu. Très accent grave. Différent accent aigu. Forêt chapeau. Donc هنايا لو غاتو. Donc هادو ce sont des accents circonflexes. Donc غادي نكتبوهم في circonflexe. عندنا l'accent grave كاينه عندنا pièce وعندنا présent وعندنا écrivant و différent. وبالنسبه لاكسون الاخرى عندنا جوج، عندنا تري و ميستير. لو ميستير دونك هنايا لو غاتو وهنايا لا فوري. اذا هادشي مع الممارسه كيتضبط. لو ميستير، لو ميستير وعندنا تري. la pièce هنا لا بيس جو كخوا اكسون غراف. هنا لا بيي لاحظتوا كنفتحوا الفم ديالنا واحد شويه. دونك هنا غادي تكون لا بيس، لا بيس. دونك هنا هادي دونك سي دونك لو بريزون. لو بريزون هاد الكلمه معروفه كنكتبوها مرارا. écrivant ثم différent. Accent aigu. Donc on passe à je m'évalue. Premièrement, réécris les phrases en accentuant les mots qui ont perdu leur accent. Donc هنايا في l'exercice غادي نديرو les accents على الكلمات اللي فقدوا les accents نتاعهم. دونك هنايا غادي نمشيو تو دابور غادي نحددوا الكلمات اللي خصنا نديرو لهم دي زاكسون ومن بعد عاد نديرو دي زاكسون. هكا اون فا سورغانيزي. دونك هنايا عندنا ا. هاد الا واش هادي ا ديال بريبوزيسيون؟ لا. دونك هذا سي لوكسيليير افوار دونك ما نديرولهاش. عندنا ايتي فوالا. عندنا انفيتي كذلك خصنا نديرو لها اكسون. عندنا مير دونك الى كوموندي. كوموندي بارتيسيب باسي غنديرو ليه لاكسون. une crème crème donc ça هي خصها l'accent. glacé كذلك l'accent. ils ont répété كذلك accent. le rôle كذلك عنده accent. théâtre جوج les accents. l'année عندها accent. dernière accent. les élèves accent. لا هذه لا ديال d'adverbe ماشي لا le déterminant. Il a trouvé donc trouver ça accent entrée musée. إذن هاد الكلمات كلها الملونة خصها لي زاكسون. دونك غادي نحطو لي زاكسون دابا. دونك عندنا إلا إتي. دونك إتي خصنا أكسون غراف أكسون إيغو جوج بيهم. انفيتي قلنا بارتيسيب باسي دونك إيغو. عندنا مير أكسون غراف. كوموندي أكسون إيغو. crème crème accent grave. glacé accent aigu. Ils ont répété. Donc ils ont répété. Donc il y a leur rôle. Donc répéter. Donc répéter on a ثلاثة les accents.
هادي بحيث participe passé ديال le verbe ديال passé composé وعندنا هادو donc rôle accent grave théâtre عندنا هنايا donc théâtre je crois que théâtre accent aigu وعندنا chapeau l'année عندنا accent aigu dernière هنايا accent grave باينه donc les élèves هنايا accent aigu هنا grave là accent grave il a trouvé accent aigu l'entrée accent aigu ثم musée accent aigu على الاولى دونك هادو هما لي زاكسون تاع هاد لي مو دونك هاد الكلمات فيها بزاف هاد الجمل فيها بزاف لي زاكسون دونك on passe à deuxièmement donne 4 mots avec un accent grave اذا غنعطيو 4 د الكلمات بالاكسون غراف مثلا père frère ثم mère la colère, la rivière, très, près, etc. Donne 4 mots avec accent aigu. إذا دابا غنعطيو 4 ديال الكلمات عاوتاني. إذا épée, éléphant, élevé, élégant. Donne 4 mots avec un accent circonflexe. Donc, مثلا la tête, bête, la forêt, un arrêt. دونك فوالا سي لا فان. دابا هنايا بطبيعه الحال هاد لا لوسون يعني خصك تضبط لي زاكسون مزيان لان واحد لانستون غادي يفتيها لك الاستاذ جيكوت اي جيكري سور مون كايي سو كو مو ديكت مون بروفيسور. الاستاذ غادي يفتي عليك في القسم غادي يملي عليك وانت خصك تكتب بلا ما تشوف. اذا هنا في هاد الحاله يعني هاد الشيء كيبغي الضبط بزاف خاصه الكلمات اللي هي مشهوره ومعروفه لي بلوز يوزيال. دونك فوالا سي لا فان de la séance concernant les accents. Mes apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire.